سلام البنات، سلام الزينات، شراكم حبيباتي؟ انا في نعمه والحمد لله. نتمنى انتم تاني تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. رجعت لكم الزينات بفيديو جديد وب recette جديدة وبروتين جديد. متتبعاتي جدد نقول لكم نورتوني وشرفتوني. متتبعاتي القدم نقول لكم merci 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 bien زينات على commentaires الزينة اللي قاعدة توصلني. ان شاء الله يا ربي زين ياماتكم. واش نحكي لكم البنات على السخانه اللي كانت عندي اليوم؟ كانت عندي سخانه كبيرة، c'est pour ça خرجت ميسا بنتي تسقي لي les plantes لي قدام الباب. كنت انا déjà سقيت les plantes تاع الحوش وتاع الطاقة تاع الكوزينه، وسقيت aussi les plantes تاع السكنة تاعي الجديدة اللي مازلت مسكنتهاش. ادعيوا لي البنات ان شاء الله يا ربي يوفقني ونكملها وندخلها ونفرح بها. قلت لكم الزينات هنا سقيتهم لي ميسا puisque دبالوا لي مسخانه مساكن، تحرقوا لي كامل، وليت نكثر لهم في الماء باش ما يزيدوا يحياو لي. ودركا ندخلوا للكوزينه directement باه نعطي لكم واش شريت البراءة بنتي. كون شريت لها ديكور تاع les chambres، شريتو par commande من بومرداس، وصلني للطارف. ودركا تشوفوه الزينات. ودركا ندخلوا ونقولوا بسم الله، نقول نبداو على بركة الله ونقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. قلت لكم شريتو par commande من بومرداس ديكور تاع chambre. نتمنى يعجبكم وتعطيوني رايكم في les commentaires comme d'habitude. هو ديكور هذا تاع إلسا باسم براءة بنتي. هاي براءة بغاء اسمها يهبل، براءة بنتي. والطابلو هذا تاع إلسا puisque براءة بنتي تموت على إلسا. وفيه الطابلو هذا aussi chambre de براء. اعطيوني رايكم زينات في كلش في les commentaires. Les trois tableaux هذوما عجبها ياسر. ان شاء الله نكمل لها la chambre تاعها ونعلقهم لها ون partager مع زينات كل شيء. كل حاجة نديرها في حياتي ن partager ها معاكم. نتمنى يعجبكم الزينات، هي يعجبها، قلت لكم عجبها ياسر. وملاحه تاع تشري par commande، يعني حاجة روعه. هنا partagé ت معاكم aussi عشايه، درت جلبانه بالعصبانه تاع احنا نقولوا في عنابه نقولوا بالعصبانه. قلت لكم ديما احنا العنابه عندنا واحد l'accent شوية spécial بينا، غير العنابه غير les Bônois نحكيو كيما هي العصبان، وحنا في عنابه نقولوا العصبانه بالتا مربوط. قلت لكم درت جلبانه بالعصبانه هاي قدامكم زينات، حبيت ن partager ها معاكم. ودرت شوية سلطة بركة عشاء تاع صيف، يعني صيافي بركة خفيف. ان شاء الله الشهيد كان في الجنة حبيباتي، تاكلوه بالصحة والراحة مع عائلاتكم ان شاء الله يا ربي الكريم. ورا العشاء aussi درت لهم حاجة حلوة comme d'habitude، لازم نطيب لوليداتي حاجة حلوة باه نلمهم باه، لازم نتلموا على حاجة حلوة. هذه جلبانه تاعي نتمنى تعجبكم. هنا درت لها صوابع العروسة، ونرجع ل l'accent تاع العنابه، صوابع العروسة. حنا في عنابه نقولوا لها صوابع العروس، ما على باليش نتوما واش تسميوها، بعثوا لي في les commentaires. درت pâte sablée بركة، درت pâte sablée وجاوني deux plats. هذا le plat deuxième الاول راني حطيته في الكوشة يطيب. قلت ما بين ما طاب لي ال plat الاول ندير نكون كملت انا ال plat deuxième. حاجة très simple بركة، بصح تلمي بها وليداتك، تفرحي بها وليداتك، puisque والله العظيم الكاطو تاع العيد فضلي كامل. هنا كي طابت لي صوابع العروسة نعاود باه تضحكوا، puisque نقولوا صوابع العروسة يضحك. حنا هنا في الطارف كي نشراها هذيك اللي تشبه لادي نقول لهم صوابع العروسة، نبعث ولادي يولوا يضحكوا عليهم، نقول لهم وشي هو صوابع العروسة. حنا في عنابه نقولوا صوابع العروسة، كل واحد و l'accent تاعو. قلت لكم décoré تها بالشوكولا و sucre glace، décoration très simple، بصح جاتني شغل charme و جاتني ملاحة، جاتني بوجهها كيما نقولوا حنا. ودوك نحطها في les caissettes وتشوفوها. و aussi نزيد نقول لكم اعطيوني رايكم في les commentaires، puisque اليوم درت لكم فيديو vite fait برك ما طولتش فيه ياسر. نحب انا ديما قلت لكم نحب ديما ندير الحوايج اللي تلم لي وليداتي، puisque الحوايج الحلوة تاع العشية هي اللي تلم العائلة وهي اللي دير ambiance، وانا ديما نموت عندي l'ambiance وليداتي. شوفوا كي حطيتهم في les caissettes و décoré تهم ب sucre glace. اعطوني رايكم في les commentaires ديما نقول لكم. قلت لكم كثرت لهم نشا، جاوني خفاف وحلوين، جاوني يهبلوا، حوحو يشكر روحو ديما نقولها لكم. ودرك الزينات على حاجة حلوة نخليكم، ونقول لكم ربي يحلي اياماتكم. كيما ديما تفكروني ب les commentaires وتكتبوا لي، ديما نقول لكم متتبعاتي كامل الكلام الزين ديما اللي يوصلني، ربي يزين اياماتكم. ودرك وصلنا la fin تاع فيديو تاعنا، ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. نقول لكم والى لقاء تاني ان شاء الله. تهلاو في رواحكم الزينات، والى اللقاء.